الناس اللي كيقولوا بغينا نتزوجوا باش نديروا عقد، النصيحة اللي غنعطيك اخويا، دير عقلك اجي غادي يتزوج، سير دير عقلك وجي يتزوج ديك الساعة مرحبا. اما باش ان الزواج غيدير لك العقل، راه غير غادي تمرض داك الانسان حتى هي، وغتكون ضحية ديال التهور ديالك وديال قلة العقل ديالك وديال كما كنقولوا حنا ديال التبرهيج ديالك، ديال الحماق ديالك، ديال الخزعبلات، ديال حتى نتزوج باش ندير عقلي. دير عقلك. الزواج راه ماشي، الزوجة ماشي طبيب ديال الجهاز ديال العصبي. الزوجة راه انسانه جاية، خصها تلقى واحد الانسان حتى هو بعقله، وحتى هي ديك العقل اللي عطاه سيدي ربي مع العقل اللي عندك نتايا، غتكونوا لنا واحد العقل زويون وغتولدوا لنا وليدات زويونين وغتخرجوا لنا مجتمع زوين. اما انت جايب العقل وهي باقا مراهقة، باقا ما وصلتش سن النضج، شنو غتخرجوا لنا؟ اش غتخرجوا لنا؟ اش غتخرجوا لنا؟ تخرجوا لنا جوج دراري وتلاقوا المحكمة والنفقة والتشمكير واش غتخرجوا لنا؟ اش غتخرجوا لنا؟